الحديث العاشر يا محسن تفضل. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. رواه الإمام الترمذي رحمه الله. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عن أبي مالك الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم: إن في الجنة غرفة يرى ظاهرها من باطنها وباطنها من ظاهرها أعده الله لمن ألان الكلام وأطعم الطعام وتابع الصيام وصلى بالليل والناس نيام. رواه الإمام الترمذي رحمه الله في سننه. الحديث العاشر. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. عن سلمان الفارسي رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تغتسل الرجل يوم الجمعة فيتطهر واستطاع من طهره وينتهي من وضوءه ويمص من طيب بيته ثم يخرج ولا يفرق بين اثنين ثم يصلي ما كتب له ويمسك إذا تكلم الإمام إلا غفر له ما بينه وبين الجمعة الأخرى. رواه الإمام البخاري رحمه الله. الحمد لله. هنيئا لكم أيها الإخوة الذين ساعدونا في كل أمر. بارك الله فيكم. हमारे बहुत सारे दोस्त शरीफ लाए हैं, काश के वक्त होता